أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. ومع دروسنا الأسبوعية ومع الأربعين النووية والحديث الأول خذينا فيه تقريبا حصتين أو هذا الدرس الثالث في الأربعين النووية، وخذينا وصلنا والحديث هو أمامكم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وقلنا نحفظه أخوانا حديثه سهل يعني مع الوقت هم تحفظ يعني مع التكرار إن شاء الله يسهل حفظه وأخذه إن شاء الله تعالى. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. كي تفوت تفهم المعنى ويسهل عليك الحفظ بعد ذلك. فخذينا الشوط الأول الحديث كملناه، فالآن عند قول النبي صلى الله عليه وسلم فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. هذا مثال ضرب النبي صلى الله عليه وسلم باش يبين الإخلاص، لأنه قلنا الأعمال بالنيات يعني الأعمال متوقف صحتها أو قبولها أو كمالها أو خللها ونقصانها على النية. يعني أنت وش نويت؟ إذا نويت أنك تتقرب إلى الله تعالى بهذا العمل وتسعى في أنك تحصل على رضوان الله عز وجل، ربي يكمل لك ويثيبك على العمل اللي درته ويقربك منه ويرضى عليك. وإذا كان قصدت المفاخرة وقصدت المباهاة وقصدت الرياء وقصدت باش يقولوا لك الناس الله يبارك راه يصلي ولا راه عالم ولا راه معلم كبير ولا إذا قصدت هذا قصدت هذا. والنبي صلى الله عليه وسلم بين في حديث آخر بين موضوع النية هذه باللي راهي أساسية جدا في موضوع قبول العمل ورفضه. جاء النبي صلى الله عليه وسلم سألوه سؤال يا رسول الله، قالوا إن أحدنا يقاتل حمية أو يقاتل شجاعة أو يقاتل لتكون كلمة الله هي العليا فأي ذلك في سبيل الله. ونهى هذه النيات، واحد يقاتل باش يقول هو شجاع، وواحد يقاتل دفاع على قوم وعلى عرشه، وواحد يدافع يقاتل باش تكون كلمة الله هي العليا فأي ذلك في سبيل. ونهي اللي عندها اللي يقبلها ربي قال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. وفي حديث واحد آخر خطير يا إخوان، يقول النبي صلى الله عليه وسلم يقول أول من تسعر بهم النار ثلاثة تسعر بهم النار يوم. تسعر يعني هذاك هو المازوت نتاعها، المازوت تاعها، الوقود تاعها، ليسونس تاعها، وش هي النار يوم القيامة 3 عباد. أول ما هذوك هم البريلور. شكون هم 3 عباد؟ واحد عالم وآخر غني كريم وآخر شجاع والغني والعالم. فكان رجل ينفق مالا ويتصدق به أمام الناس وهو ماشي لله، لا ماشي يقولوا عليه الناس كذا وكذا وكذا كريم. فلما يكون يوم القيامة عند ربي يقول يا فلان أنت تصدقت؟ قالوا يقولوا نعم تصدقت يا ربي. قالوا
أنت صدقت يا ربي لك؟ يقول له لا، وإنما تصدقت ليقال كريم، أو ليقال سخي، أو يقال جيبوا خطيه ويدو تمد مليح. وقد قيل من سبع خلاك خالص انت راك مديت باه يقولوا كريم. والناس قالوا الناس متعق عندي انا واش عندك عند رب العالمين؟ انت مديت باش يقولوا كريم، قالوا كريم خلاك خالص. والعالم يقول ولا القارئ ولا يقول له يا رب كنت، يقول له كنت أقرئ الناس وكنت أعلم الناس وكنت وفعلت ذلك لك يا رب. يقول له كذبت، وإنما فعلت ليقال قارئ، وفعلت ليقال عالم، وفعلت مفاخرة يعني. وقد قيل هم قالوها الناس، قالوا على المزرعة راك خالص. والثالث هو الشجاع، هذا يموت في سبيل الله، يلقى ربي واش خدمت فلان، يقول له قاتلت في سبيلك يا رب، يقول له كذبت، بل قاتلت ليقال باسل وليقال شجاع. والباسل معناها الشجاع، مش الباسل اللغه تاعنا يعني. وقد قيل، شفت كيفاش النية وش معناها؟ إذا النية راهي خطيرة جدا. لأن الحديث الشريف النبي صلى الله عليه وسلم يضرب فيه المثال على الهجرة. وقعت هجرات كثيرة درك نفصلها، ولكن الهجرة والواضحة الباينة هي من المدينة من كان المدينة المنورة. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. قال النووي قال فأصل الهجرة المجافاة. الهجرة وش معناها؟ تبعد على حاجة، المجافاة والابتعاد، هذه هي الهجرة. والترك، ترك الشيء. قال وقد وقعت هجرات كثيرة في تاريخ الإسلام، ومنها هجرة الصحابة الكرام من مكة إلى الحبشة، الهجرة الأولى هذه، وهجرة الصحابة من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة. كان واحد العالم فصل الهجرة هذه مليح مليح، معليش نذكروها ولا تلخص الساعة، عمل انتربريتور لخص أمورك وبعد نبدأ في تفصيل الهجرات إن شاء الله. Salam alaikum. Donc, on revient juste quelques instants sur ce qu'on a dit la semaine dernière, que ce hadith, je le reprends en français. Donc, le hadith en français, certes les actions ne valent que par leur intention, et certes chacun sera rétribué selon ce qu'il a eu l'intention de faire. Celui qui dans l'immigration était pour Allah et son messager, son intention son voyage sera compté comme pour étant pour Allah et son messager. Et celui dont l'immigration sera pour un bien de ce bas monde qu'il voudra toucher, ou une femme qu'il voudra épouser, alors son voyage sera compté comme étant pour le but qu'il a visé. Donc, ce hadith, une des premières questions qu'il soulève, c'est celle de la loyauté. C'est celle de la loyauté. Donc la loyauté, ça veut dire envers qui l'intention est dirigée. Est-ce qu'elle est exclusivement Allah subhanahu wa ta'ala, ou est-ce qu'il y a un peu de mélange? Une histoire que l'imam nous raconte, les compagnons sont venus voir le prophète sallallahu alayhi wa sallam en lui disant, voilà, parmi 3 personnes qui combattent, qui mènent le djihad, lequel est le mieux, lequel le fait pour fisabilillah? Parmi ces 3, quelqu'un par courage, quelqu'un d'autre qui le font pour défendre les siens, et un autre pour que le mot Allah subhanahu wa ta'ala soit le plus haut. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, seul le dernier est sur le sentier d'Allah subhanahu wa ta'ala. Un autre hadith, et celui-là par contre il est terrifiant, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit que les 3 premières catégories de personnes qui serviront de combustible au feu du Jahannam seront un savant, un riche, un homme riche et un homme courageux. Seulement voilà, l'homme savant il le faisait pour que les gens voient qu'il est savant. L'homme riche donnait devant les gens pour que les gens le voient. Idem pour le courageux, c'est pour que les gens disent qu'il était courageux.
Le jour de la rétribution, le riche sera interpellé par Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala lui dira: est-ce que tu étais charitable? Il lui dit: oui, j'ai donné pour toi. Allah subhanahu wa ta'ala lui dit: ah non, tu n'as pas donné pour moi, tu as donné pour que les gens disent que tu es généreux. Et les gens ont dit. Donc la chose que tu voulais, tu l'as acquise. Passe ton chemin. Idem pour le savant et idem pour le courageux, pour l'homme courageux. Après, on va aborder, Inch'Allah, la question du voyage et les formes d'immigration qui existent. قلنا الهجرة هي المجافاة، تجافي يعني البعد ولا الترك. العالم هذا ابن العربي كبير قسم الهجرة هذه، قسمها قسمين: هجرة الهرب وهجرة الطلب. هجرة يعني أنت هارب من حاجة، هارب من حاجة يهاجر، وإلا هاجر طلبا لشيء. فهمنا يا أخي الموضوع باين؟ يعني يا إما تهاجر هارب من حاجة، وإما تهاجر طالب الحاجة. فالهجرة طلبا وهربا. أما هجرة الهرب فيها تقريبا 6 أنواع. هجرة الهرب هو الخروج من دار الحرب إلى دار الإسلام، وهي باقية إلى يوم القيامة. هذه هجرة واجبة. يعني أي واحد في بلد غير مسلم وعايش بيناتهم وما يقدرش يطيع ربي بيناتهم ولا يمنع من طاعة ربي بيناتهم، هذا وجب عليه الهجرة. لازم يخرج من بينهم إذا كان لا يستطيع القيام وتطبيق دينه. لازم يخرج، يروح، ما يقعدش يمشي. هذه واحدة. ثانيا الخروج من أرض البدعة، يعني تعود في أرض ضلالة، بلاد أهلها كلهم ضالين على الهدى، حتى ولو يدعوا الإسلام لا، ولكنهم على ضلالة كبيرة، ما متبعين شرع رب العالمين وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ما تقعدش بيناتهم، تقعد بيناتهم تضيع. يعني الإمام مالك يتكلم يقول لا يحل لأحد أن يقيم بأرض يسب فيها السلف. وهو يهضر لنا على الشيعة، يعني هم اللي يسبوا الصحابة الكرام، وهم اللي يقولوا فيهم الأقاويل. ما تعيش بيناتهم، تعيش وسط الناس يسبوا الصحابة الكرام، صحيح ما تدخل. وجب عليك الهجرة. الهجرة 3 هي الخروج من أرض يغلب عليها الحرام، بلاد تكون فيها لا الحرامات، لازم يقيسك هذا الحرام بطريقة أو لازم تتقاس به بطريقة أو بأخرى. هذه ثاني وجب عليك الهجرة. رابعا الهجرة أو الفرار من الأذية في البدن. تعود مهدد في حياتك في بلاد، مهدد في حياتك، ممكن يقتلوك. هنا وجب عليك تهاجر، تبعد بنفسك، كما سيدنا إبراهيم الخليل لما هاجر من العراق إلى فلسطين، هذا لأنه عنده تهديدات بالموت. خامسا الخروج من خوف المرض من بلاد موبوءة. لو كانت سمع تافر وأن عافانا الله وعافى الناس إن شاء الله، تصبح باللي فيها مرض خطير ومعدي وانت ما زلت لاباس عليك، ما قاستكش العدوى، هرب، ما تقعدش، ما فيهاش خايف من الموت والسيناريو هذاك نتاع الورع الكاذب. لا، تخرج سبحان الله العظيم، خرج هي تهرب من الموت. لما سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما كان ابو عبيده بن الجراح امير الشام وكانت الفتوحات شغاله بذاك الوقت، وسيدنا عمر بن الخطاب جاء رايح للشام، ولكن سمع ان الطاعون دار فيها حالة، مات خلق كثير من الناس، حتى ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه حتى توفى بالطاعون، لكن توفى بعد لقاء سيدنا عمر بن الخطاب. لما جاء على تخوم الشام تلاقاه ابو عبيده بن الجراح رضي الله عنه، لقى سيدنا عمر بن الخطاب وقال له يا امير المؤمنين، قال له البلاد راهي موبوءه والطاعون راهو داير حاله، قال له نرجع.
قالوا ما ندخلوش يا سيدي ولا حتى ندخلوا بلادهم وما ندخلوا هذا. ما لا واحد من الصحابة الكرام مش واضح الأمر في رسول، فقالوا يا أمير المؤمنين تفر من قدر الله. كيفاش؟ تفر أنت من القدر تاع رب العالمين؟ هي سبحان الله، إذا كتب ربي تموت تموت، وإذا ما كتبش ربي ما تموتش ما تموتش. فشوف العالم والعاقل والفاهم قال له نفر من قدر الله إلى قدر الله. يعني كي ندخلوا احنا الشام رانا في قدر الله، وكي ما ندخلوش الشام رانا ماناش في قدر الله، رانا في قدر الله هنا وهنا. ولكن انت تعلم انه هذه بلاد موضوعه مريضه، يروح علاش تدخلها؟ هاك في حكم ربي ما ندخلهاش، هذا حاجه وقائيه لازم تستعملها. فما يقول ما تقولش هو ربما كي ما ندخلش هذه البلاد معناها راني ما هو معناها نخاف من الموت وراني لا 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 لا. كاين بلاصه فيها مرض ما تروح لهاش، واذا بدا المرض في بلاد وانت لا تزال صحيحا اخرج منها. اما اذا كان درت التحاليل ومريض لا يجوز لك تخرج منها. يفوت ما تزيدش تروح تدخل انت العدوى لبلاد اخرى، لا ما دامك هنا ومريض وقاسك المرض اقعد تم. فالبلاد الموبوءه لا يجوز الخروج منها ولا الدخول اليها، هكذا وهكذا. هذه الخمسه. رقم 6 هو الخروج من بلاد خوفا من الأذية في المال. إذا راك مهدد يسرقوك ولا بلاد كثرت فيها السرقة ودخلت بعضها ويعز راك روح علاش توعد حتى تنظر ولا لا. هذه يجوز لك، يعني هذه مبررات هجرة الهرب. هاي الحوايج اللي تقدر تهاجر عليها هربا من هذا الحوايج. أما النوع الثاني، القسم الثاني هو هجرة الطلب. بزاف هي فيها 8 فيها 8 انواع، انا اذكرهم باختصار. اولا السفر العبره، تسافر باش تعتبر، افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم. يعني تقدر تروح لبلاصه مثلا غضب عليها رب العالمين، في ذاك الوقت كاين تروح توقف لتعتبر، ما ديرهاش مزارع ولا كذا، ولكن معليش انك تروح وتشوف واش صرا لتعتبر. وثاني حتى تعتبر منها، تقدر تروح لبلاصه نجحت وفلحت وكانت سياساتها طيبه، تروح تشوفها لتعتبر ولتتعلم ولتاخذ الخبره، يعني سفر العبره عموما. هذه واحد. 2 كما كان ذو القرنين عليه السلام طاف معظم الارض، طاف هل يرى عجائبها. هذا ذو القرنين اللي مذكور في سوره الكهف عليه السلام، هذا طاف الدنيا تقريبا كلها. 2 سفر الطلب، الحج سفر الطلب رايح لتؤدي مناسك فرضها عليك رب العالمين. سفر الجهاد في سبيل الله 3. سفر المعاش، سافر لتكتسب وتعيش، يعني الخبز. فالخبز هذا حاجه شعبيه. نعم الخبز تسافر باش تخدم للمعاش، هذا يجوز ايضا بضوابطه. والمصيبه انه يعني ناسنا يعيش في بلاصه يزيد في بلاصه، اصحابه في بلاصه، يعني في مكان يولف هذيك الصحبه وهذاك الروتين، ما يحبش يخرج من البلاد هذيك، ما يحبش يخرج منها، وهو يعيش في ظروف تعبه، يعني رزقه ما كانش، ولا يرضى بالقليل الدون اللي يذله ويخليه مذلول. ما يا اخي يمشي يسافر، ارض ربي واسعه. الشيخ بالنسبه لي بعض يقولون القيام بأظهار المشركين حرام. هذا اصبر انا جاي ساعه المجيء. فتسافر لاجل انك تخدم، على تبقى في القريه تاعك وفي البلده تاعك وبين اصحابك وانت مذلول يا مخلوق. هي الصحبه وقتها تحلى كي تعود حتى انت
قرا الذقال مع الناس، ماشي